ديوان FM 91.2. Bien-être. صباح الجمال والرقة والابتهال. اي يا جماعة، البنات اللي تحب تعمل look naturel نقولها راهو صيف ومكياج، مكياج خفيف، وفي عوض ال fond de teint اللي هو مش منصوح به في الشمس نقول لكم اشري écran solaire teinté ونساو ال fond de teint. هيا هذه نصيحتي لكم لليوم في bien-être. Bonne journée. Bien-être.